السلام عليكم ورحمة الله. ثورة قادمة بزوال رؤساء وأمراء عرب بداية من هذه الدولة. أخطر توقعات وتنبؤات عالمة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف لعام 26. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة. أهلا ومرحبا بكم معنا من جديد في حلقة توقعات وتنبؤات جديدة ومثيرة مليئة بالأحداث تنبأت بها خبيرة الأبراج ليلى عبد اللطيف لما هو متوقع حدوثه خلال المرحلة المقبلة من نهاية العام 2026. تقول ليلى عبد اللطيف في بداية توقعاتها الجديدة وفي آخر ظهور لها أننا سنسمع خلال المرحلة المقبلة عن قرار دستوري وشعبي بسقوط أو عزل 3 من رؤساء دول عربية وبشكل مفاجئ وصادم ونهائي. قد يشمل القرار أحد الرؤساء ال3 سيتم تقديمه إلى المحاكمة. قد يطال هذا القرار أكثر من رئيس حول العالم. قالت ليلى عبد اللطيف: لا أستبعد بأن تكون البداية من رئيس مملكة آسيوية. واستكمالا لتوقعاتها قالت: سيتم خلع رئيس وتنصيب رئيس في أحد الدول العربية. قالت: أرى خيوط مؤامرة للإطاحة برؤساء دولتين بالأشهر الأولى ومن عام 27 أو مع نهاية 2026. ألمحت ليلى عبد اللطيف بأن الدولتين يعانون كثيرا من الصراعات وتقاسم على السلطة. ومن توقعاتها أيضا قالت: ستشهد بعض الدول الأجنبية والعربية تحركات شعبية غير مسبوقة قد تتحول إلى موجات من الغضب والثورات التي ستكون عارمة وتطالب بالتغيير الكبير وقد تطيح برؤساء وحكام عرب. هذه الدول كما ستشمل أو ستشهد بعض الدول انقلابات سياسية وعسكرية من الداخل أيضا. تقول ليلى عبد اللطيف من ضمن توقعاتها: أنني أرى بوادر حرب عالمية ثالثة. قالت: أراها تحمل رياح الخطر الكبير تدق أبواب بعض دول العالم خلال المرحلة المقبلة، حيث قالت: ستحدث مجاعات لكل البشرية في السنوات القادمة مع الحرب العالمية الثالثة. توقعاتها أيضا قالت بأن الحزن والذهول سيعم الأجواء العالمية بسبب حدوث كارثة. قالت: أراها قد تحدث في الأشهر الأخيرة من عام 26 أو في الأسابيع الأولى من العام الجديد في دولة عربية وفي أمريكا. أحد الرؤساء أو القيادات في العالم العربي قالت عنه ليلى عبد اللطيف: أراه داخل المستشفى وبحالة حرجة جدا. سنسمع عن اكتشاف الجهة التي حاولت التخلص منه من داخل المستشفى. قالت سنسمع عن مقتل شخصية بارزة في الشرق الأوسط خلال المرحلة المقبلة تسبب بلبلة إعلامية في الشارع بين سوريا ولبنان. قالت أيضا من ضمن توقعاتها: سنرى عدة دول عربية تدخل في بداية مفاوضات عملية السلام مع الكيان، وذلك خلال السنوات أو المراحل المقبلة، خصوصا ما بين أواخر 26 وأوائل 27. قالت من ضمن توقعاتها: سنرى بعض الشخصيات البارزة والنافذة تغادر قصورها وتترك ممتلكاتها وسياراتها وأموالها وتخرج بعيدا على إثر أحداث مهمة ومؤسفة جراء الحروب من الداخل. قالت ليلى عبد اللطيف بأن نهاية عام 26 ستجعل شخصيات سياسية تنطوي صفحاتها للأبد. أسماء أخرى ستغيب بملفاتها عن ذاكرة التاريخ. فضيحة كبيرة. قالت عنها ليلى عبد اللطيف أننا سوف تطال أحد الشخصيات البارزة التي تعمل بالإعلام، وشخصية كبيرة في المركز والسن مرموقة جدا بسبب الكشف عن قضية حساسة تتعلق بسيدة عربية. سنرى المفاجأة الصادمة التي لم تكن في الحسبان، لم تكن تتوقعها هذه الشخصية الإعلامية.
خاصة عندما سينكشف السر إلى العلن وتصبح القضية أمام المحاكم، مما سيشكل هذا الحدث صدمة كبيرة للإعلام. قد يشهد نهاية عام 26 أيضا تشييعا لأحد الملوك في العالم. منطقة عين العرب والحدود التركية والسورية تشهد خضة عسكرية وأمنية كبيرة، والأكراد في قلب الحدث. الأنظار تتجه أيضا لحدث مؤسف ومهم: اغتيالات لشخصيات كردية في الأشهر القادمة. قوارب وزوارق الموت التي تحمل المهاجرين والنازحين ستعود إلى الواجهة الإعلامية من جديد بسبب حدوث وحدث مأساوي كبير سيحدث على سواحل إحدى الدول. سنسمع عن مخطط يحمل بعض الشخصيات أو يحمل أسماء بعض الشخصيات التي قد تتعرض إلى محاولات اغتيال في عام 26. وللأسف قالت ليلى عبد اللطيف: أرى أن بعض هذه الاغتيالات سوف تطال بعض هذه الأسماء وفي عدة دول. أرى أن التهديد والخطر قد يحوم حول أكثر من 10 شخصيات في العالم، وذلك يكون في عام 26 منهم 7 شخصيات في العالم العربي. قالت ليلى عبد اللطيف: سيشهد البحر المتوسط عملية تبكير تهز العالم تؤدي إلى حدوث كارثة تحبس الأنفاس. سنرى عدة دول تتأذى وتستعد لمواكبة نتائج وأضرار هذه الكارثة في مياه البحر. حيث قالت ليلى عبد اللطيف أيضا: لا أستبعد أن تكون الكارثة بسبب غواصة أو سفينة حربية. ظلام دامس توقعته ليلى عبد اللطيف أن يلف بعض دول أوروبا، ولكن الأسباب ستبقى مجهولة. قالت بأن هذا الظلام سيستمر لساعات أو لأيام. قالت: هنا ستصبح هذه المسألة غامضة جدا وتشغل الناس والإعلام. لا أستبعد أن يطال هذا الظلام بعض الدول العربية. قالت أيضا: سترى أسبانيا والمغرب ستكون تحت رحمة الطبيعة في نهاية عام 26. ستكون الخسائر فادحة وغير مسبوقة يرافقها حالة تأهب وهلع شديد. أسبانيا والمغرب تواجه تداعيات هذه الكارثة. شخصية مصرفية عالمية ومعروفة قالت عنها ليلى عبد اللطيف: سنراها في قبضة الأمن بسبب عمليات فساد وتهريب، أيضا تهريب أموال. ستخرج هذه القضية للإعلام والعالم بسبب ضجة عالمية وإعلامية كبيرة. الأحداث القادمة على المنطقة ستحمل معها مشاهد هجوم أو انفجار قد يطال أحد المنشآت النووية في دولة كبيرة. قالت: لا أستبعد أن يكون هذا الانفجار مقصود وبفعل فاعل. سيشهد نهاية عام 26 عهود قديمة أو نهاية عهود قديمة وولادة أو بداية عهد جديد مع بداية عام 27. قالت: أرى حضارات قديمة تتعرض للانهيار أو قد تختفي جراء الأحداث القادمة بسبب الحرب أو بسبب المناخ في عدد من دول العالم، وخاصة في أحد الدول العربية. أرى أجواء التهديد والخطر تحوم على عدد من جيوش العالم، وأكثر الدول أراها تتأهب وتستعد لمواجهة هذا الخطر. إلى لقاء في توقعات جديدة، بس ما ننساش نعمل اشتراك في القناة. شكرا لكم والسلام عليكم.